أخطر 4 آيات في المصحف. ما تنساش أبدا ال4 آيات دول. بس سامحني معلش الكلام ممكن يبقى شديد شوية. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. بعض الناس ممكن يقول لي هو أنت بتعمل إيه الوقت يا شيخ أحمد؟ أنا بخوفك، لأن أنت لو خفت مصلحة ليك. والله ده مصلحة ليك. ده رب العالمين جل في علاه يقول ولمن خاف مقام ربه، مش جنة واحدة، جنتان. وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من خاف أدلج، يا رب اجعلنا منهم. من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. وكلما تعلمت كلما خفت. الله سبحانه وتعالى يقول إنما يخشى الله من عباده من العلماء. يا جماعة أول كلمة نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن اقرأ. نريد أن نتعلم. فأنا هقول لك 4 آيات، أو إن شئت فقل أخطر 4 آيات في القرآن الكريم كله. ال4 آيات دول يا جماعة أهلها من أهل النار. يعني الصنف اللي الآية بتتكلم عنه من أهل النار. يعني الآية الأولى والثانية والثالثة والرابعة بتتكلم عن أصناف من أهل النار. أنا هقول الآيات ومش عايز أقول لك شوف أنت منهم ولا لا، ولكن احذر الدنيا، احذر منها. والله أكلم نفسي بصوت مرتفع، إياك أن تفتن بالدنيا. الدنيا دي مش حقيقية زي ما قلنا. الحياة الحقيقية يوم القيامة. هتلاقي بقى الحياة السرمدية الأبدية. اسمع، الله سبحانه وتعالى يقول عن هذه الدنيا من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها. هتعمل معاه ايه يا رب؟ هديها له. اللي عايز الدنيا هياخدها، او ان شئت فقل هياخد حتة منها. الله سبحانه وتعالى يقول من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. هياخد حقه فيها. اسمع كده بقى، أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. حصر وقصر كده. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. بس كده؟ لا. وحبط ما صنعوا فيها. بس كده؟ لا. وباطل ما كانوا يعملون. نسأل الله السلامة والعافية. يا جماعة معلش والله العظيم أنا أكلمكم بقلب محب مشفق على نفسي وعليكم. ولا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحبه لنفسه. فأنا أحب أن أنجو يوم القيامة. وكلنا والله أنا أحب إلى قلب أن كلنا نمسك في إيدين بعض كده وورا النبي صلى الله عليه وسلم على طول في الفردوس الأعلى. أسأل الله ألا يحرمنا من ذلك أبدا. قولوا أمين. اسمع الآية الثانية. الله سبحانه وتعالى، أنا بسمي بقى الآية الثانية دي آية التحكم. قمة التحكم الإلهي. الله سبحانه وتعالى يقول من كان يريد العاجلة اللي هي الدنيا هتعمل معايا يا رب؟ عجلنا له فيها. اسمع بقى التحكم اللي جاي ده. عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. يا سلام. يعني بالقدر الذي نحدده للعبد الذي نختاره. الموضوع مش سايب كده. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. اسمع بقى التكملة. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. هو ايه اللي عمل في الأصناف دي كده؟ ان هم اختاروا الدنيا وسابوا الآخرة. غرقان في حب الدنيا، بيعمل كل حاجة في الدنيا ويترك الآخرة. لا بيصلي لا ظهر ولا عصر ولا مغرب ولا عشاء. يقطع أرحامه، يأكل ميراث أخواته. تمام؟ يفعل كل ما لذ وطاب من الشهوات ومزاجه، وسايب طاعة الله سبحانه وتعالى. ده خطر عظيم جدا وخطر كبير جدا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. دي الآية رقم 2. الآية رقم 3 من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه. بحبك يا رب، أحبك يا رب العالمين. آية جميلة جدا جدا. البداية الأولى حلوة كده لأهل الجنة ولأهل التقوى. أسأل الله أن يجعلني وإياكم منهم. من كان يريد حرث الآخرة
نزد له في حرثه. يعني ايه؟ يعني واحد عايز يخش الجنة فبيتقرب الى الله سبحانه وتعالى مثلا بصيام الاثنين والخميس، بيتقرب الى الله. انت عارف ربنا يعمل معاه ايه؟ يزد له هذا الحرث، تلاقيه بيفتح عليه باعمال، لان يعني كما يقال الحسنه اخت الحسنه، لما تيجي تعمل حسنه ربنا بيوفقك بعدها بحسنه تانية. انت تقربت الى الله سبحانه وتعالى بصيام الاثنين والخميس، تلاقي ربنا بيفتح عليك بالصدقه، وبيسر لك قيام الليل، وييسر لك صله الارحام، وييسر لك بر الوالدين، بيجمع لك حسنات كتير، لان انت بدات. من تقرب مني شبرا تقربت اليه ذراعا، ومن تقرب مني ذراعا تقربت منه باعا، ومن اتاني يمشي اتيته مهرولا جل في علاه. المهم من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها، يعني هياخد حتة منها برضه، نؤته منها. كمل كده بقى، وما له في الآخرة من نصيب. باظت ليه؟ أصل هو كان في الدنيا متعلق في الدنيا وناس الآخرة. احنا مش عايزين نبقى من الصنف ده. اسمع الآية الرابعة، الله سبحانه وتعالى يقول إن الذين لا يرجون لقاءنا. يعني ايه؟ في ناس يا جماعة خلاص بقى الفلوس جرت في ايده، بقى معاه العربية ومعاه بقى الثروات ومعاه العمارات والعقارات، ما هوش عايز يموت، ما بيصليش ولا يخرج زكاة ماله حتى. تمام؟ فلوس بقى معاه بقى خلاص كله تمام، كله تمام. هتموت يا عم الحاج؟ لا يا عم، اسيب النعيم ده كله واموت ليه؟ ما تسيبني يا عم غرقان في الملذات اللي انا فيها. ان الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا، مش بس كده، واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. تيجي تكلمه تقول له كده غلط يا حبيبي، يقول لك انت مالكش دعوه، انا عارف انا بعمل ايه. يا عم طب صلي الظهر وصلي العصر يا انا ما بصليش، انا عارف انا بعمل ايه. طب اخر الزكاة مالك؟ لا يا عم انا بادئ من الصفر، ده تعبي، اخرج زكاة مالي؟ مع ان رصة فلوس قد كده هتخرج بس زكاة مال قد كده. في ناس بتحسبها كده، يعني مفكر نفسه فهلاوي. انا اعرف واحد معاه سيولة 195 مليون. يعني ايه يا جماعة سيولة؟ يعني لو ولع في الفلوس دي ما تفرقش معاه. ليه؟ التجارة شغالة والخامات عنده شغالة والشركات شغالة، ده مكسبه 195 مليون. تمام؟ لو ولع فيهم هيجي له تاني سيولة تانية، ده عليه زكاة مال كام؟ يعني أسهل طريقة تحسب بها زكاة المال، اكتب الفلوس على الآلة الحاسبة وتعمل فيه في المبلغ ايه؟ تقسمه على 40 يطلع لك زكاة مال، يطلع لك القدر اللي انت هتخرجه. الراجل ده يا جماعة عليه زكاة مال حوالي 4,735,000 تقريبا. انت عارف بيعمل ايه؟ بيخرج كده كل سنة 5,000 جنيه. بيبعت الولد اللي عنده يقول له روح هات لي كده ايه شوية اظرف كده من المكتبة اللي هو الظرف البريزة ده. تمام؟ ويفتح كده اللوز ويحط ايه في كل ظرف 100 جنيه 150 جنيه 200 جنيه، ويقول له خد بقى الاظرف دي وزعها على قرايبي، ويقول لهم انا جاي لكم من عند الحاج فلان. مش مثلا وزعها على الفقراء بقى اللي هم، لا انا جاي لكم من عند الحاج فلان. انت عارف الانسان ده مش موضوعنا، ولكن عليه وزر عظيم جدا. ان الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.